وياما وياما عشنا سنين سنين بحبك مرتاحين، تعال تخلي الجفن الحبك يبقى مسهر. لا عالبال ولا عالخاطر، لا عالبال ولا عالخاطر، لا عالبال ولا عالخاطر. مساء الخير، مساء المحبة، مساء الفرح على عيونكم الحلوة أحبة المشاهدين، مشاهدي قناة العائلة العراقية، قناة الدولة. أهلا وسهلا بكم وبرنامجكم الجديد لا على البال ولا على الخاطر. أعزائي المشاهدين، فكرة برنامج لا على البال ولا على الخاطر فكرة كوميدية اجتماعية، أسئلة ويا العوائل ويا الشباب ويا الكل. بس اليوم حلقتنا خاصة أعزائي المشاهدين، راح تكون بمناسبة قدوم سنة 2026، يا ربي تنعاد عليكم بالصحة والعافية. إذا أعزائي المشاهدين، خلينا نروح الأول فاصل وبعدها نسوي لقاءات وياكم ونشوف التهاني والتبريكات بمناسبة سنة 26، ويا ربي يا ربي تكون سنة خير ومحبة وأمان على أهلنا وناسنا العراقيين من زاخو للبصرة. إذا فاصل ونواصل. إذا أحبة المشاهدين، رجعنا بأول فاصل، ومثل ما قلنا أحبة المشاهدين، قناة العائلة العراقية، قناة الدولة، برنامج لا على البال ولا على الخاطر. وراح نلتقي هسه بأول واحد، استفتاح هذا البرنامج. السلام على خالد. الزم خالد. السلام عليكم اخوتي، تحياتنا لكل اهل كدار يا رب، على امة محمد يا ربي، صحة وسلامة يا ربي. خالد. ها. شلونك حبيبي؟ الحمد لله عمو، ان شاء الله بخير. شو اخبارك؟ زين الحمد لله. لودي. ايه. احنا هسه إيه. اليوم راح ندخل ان شاء الله على راس السنة ايه. 26. ايه. المن تحب تقدم تهنئة تبريكات المن؟ يعني شو اهلنا ان شاء الله وعمنا وخواتنا. اي. يعني كل اهلنا ان شاء الله وخواتنا على الراس. على الراس. نتشرف. وانت احنا انت هم على الراس. على الراس اخوي احمد الله. وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ بالشهداء. يا شهداء. يا جامع عائشة. مال عبيدي؟ اي. الف تحية اعزائي المشاهدين. الله يسلمك عم. يا بطل المجال. إيه. المنطقة الشهداء العبيدي على الراس. وين راح تاكله؟ دطني هيك عافية. اي. ايه يم العبيدي قاعدين. اي خلودي. إيه. يا من جاي للمول؟ ويا الاهل والخوات والعمام. هاي امك مو امك؟ إيه. هاي شوية؟ اي امي وخواتي. بما انه هسه احنا خلودي. ايه. سنة احنا هسه راح ندخل 2026. ايه. شو تحب تقول لامك؟ ان شاء الله بخير وسلامه. يا ربي. امين. تحب لامك وتحبها؟ ايه احبها. يلا زين شوي اغنية لامك. ايه. غني لامك، عيش انا وياك. انا حافظ. حافظ؟ يلا انا قاعد اسوي غني. نبعت الريحان؟ يا نبعت الريحان، نبعت. يا نبعت الريحان حني على الولهان، جسمي نحر والروح يا بي، جسمي قلبي كسر يا بي. تحياتنا لخواتنا. وتحيات نبعت الريحان وين؟ نبعت الريحان حني على الولهان. امي؟ نبعت الريحان هاي حبيبتك، نبعت الريحان امك. امك شو امي؟ امي يا امي الوفاء يا قطعة من يا ابو صبعك هذا من الجنة. يا امي من الجنة. انا يا امي، انت امك خالة؟ انت امي، ربي يحفظك ان شاء الله. الله يسلمك عمو. اذا اعزائي المشاهدين انا اشكر. وين راح هذا من قبل؟ وين راح هذا كان هنا؟ وين هذا؟ وين راح هذا كان هنا؟ إذا أعزائي المشاهدين أشكر خلودي. يا الله وين تروح وتجي؟ وين رايح أنت؟ اوقف أنت. الزم شو اسمك؟ مثنى قحطان. مثنى قحطان، شو اسمه خالد؟ من عمي. ابن عمك؟ ايه. ويا من جاي المول؟ ويا اهلي. اهلك؟ ويا اهلي. وين امك؟ ما جيت يعني ويا اهلي ويا اخوتي. ويا اخوتك. ايه. احنا هسه اليوم راح ندخل سنة 26. ايه. قناة الدولة. ايه. قناة العائلة العراقية. ايه. شو تحب توجه تهاني وتبريكات للعراق ولاهلك؟ احكي. الله ان شاء الله يوفقكم ويخليها لاهلي ويوفقهم ويخليهم. امين. بعد اغنية لاهلك. حافظ. الحنجرة؟ ايه. تعبانة؟ تعبانة. انا اسويه. راح يقح. ايه يا الله. من يقح يعني صوته حلو، من يقح صوته حلو. لازم نعطي مجال. يلا ايه. يا امي يا ام الوفا يا قطعه من الجنة. ايه. يا ايه. يا امي يا عرفنا عرفنا يا امي، ورا امي، انطيني ورا امي. ذيك والله مبلعم. مبلعم. إيه. مبلعم يعني بلعيم. مبلعم مين هاي مبلعم؟ بلعيمي. بلعب. اذا اعزائي المشاهدين اشكر مثنى واشكر خلودي وربي يحفظهم ويخليك ان شاء الله حبيبي. وكل عام وهم بالف خير. وفاصل ونعود. ونعود. أحبة المشاهدين رجعنا وياكم بعد الفاصل، وهسه راح نلتقي أيضا. اخوه اعزاء. شو اسمك؟ امير بهاء علي. امير. امير من اهل الحله. الله، الف الف تحيه، حب واحترام لاهلنا بالحله عالراس. كل عام وانتم بالف خير يا رب. ان شاء الله سنة 26 على اهلنا بالحله سنة خير ومحبه على اهلنا كلهم بالعراقيين من زاخو للبصره. اموري، ويا من جاي؟ ويا عائلتك مو؟ اي صحيح. جايك جايك انا. الو. ها. السلام عليكم. عليكم السلام. كل سنة طيبين ان شاء الله، عام جديد ان شاء الله. شو اسمك؟ فراس. فراس، وين بيتكم ويا من جاي للمول؟ بالبيع. بالبياع. بالبيع. الف الف تحيه، الف تحيه، ابدا احكي خاله، الف تحية المنطقة البياع، كل عام وانتم بالف خير على الراس. الزم امير. اموري، ناباوع، ويا من جاي للمول؟ ويا اهلي. ويا من؟ ويا اهلي. زين، اهلك. المن اليوم احنا حلقتنا خاصة بمناسبة 2026، المن تحب تقدم تهاني وتبريكات وشنو الامنية اللي تتمناها سنة 26؟ اهلي، غيرك وغيرهم. انت تحكي هاي الكاميرا واحكي الاغاني، احكي يلا. ما عندنا غير الاهل. اي تحكي لاهلك، تقول لهم شيء، ذبحني، احكي. ما عندنا غيرهم. لك انت والله ما ادري، ما عندك غيرهم، شو تقول لهم؟ شو تقول لهم؟ كل عام وانتم بخير. الله يحفظهم ان شاء هذا ابنك الله. وهذا ابنك؟ والعافيه. هذا ابنك. إيه. ابو منو انت؟ ابو عباس. ابو عباس، شو تقول لهم عباس؟ اريد الحسين يحفظك. اريد الحسين يحفظك، إيه. عافية عليك، بعد؟ هاي ما عندنا. امك وابوك؟ اهم شيء هم هذول. لا عندي نسيتهم. اي لا. انت رحت على ام عباس لا. وعرفت امك وابوك. لا يابا، شلون؟ إيه، تقول لامك لابوك شيء؟ الله يحفظهم ان شاء الله. اي تقول. ايه. قول لهم يابا يمك كل عام وانت بخير. الله يابا كل عام يحفظكم ان وانت شاء الله. بخير. طبعا ده يرجف، ذبحني. لا تعال، يابا، آه. ما عندي شيء. اوقف. إيه. اوقف. إيه. اثبت يا اموري. كهربائية. ايه لا لا، مو يقول هاك كهرباء. اياها كهربائية. جانا ركض اريد اسوي لقاء، هسه قاعد يرجف. لا، اريد الصورة انا مو لقاء. تورطت بعد. تعال، شو اسمك انت؟ عباس. عبا، انت ابوك؟ هذا ابوك؟ إيه. شو تقول للبابا؟ هسه احنا عام 26، شو تقول للبابا؟ شكرا. مو شكرا، قل لك كل عام وانت بخير. يلا احكي. قل لك كل عام وانت بخير بابا، ان شاء الله يا ربي الله يحفظك الي انت وماما، يلا قل له. شكرا. يلا روح بنت ابوك. استاذ. تعال. المن قدم تهنئة. كل سنة طيبين ان شاء الله. ابوي متوفي وامي. ابوك متوفي؟ إيه، أبوي. الف رحمه على روحه، والحجيه؟ وحجي متوفي. الف رحمه على روحه، متزوج؟ لا لا. ايش حسبنا متزوج؟ والله 4 صارت، بس 4 نسوان ما صارت عندي. شنو؟ 4 نسوان ما صارت. 4 نسوان ما صارن؟ اي ما صارت. ايش عجب عاد، يعني انت تنحاب ومبين طيب. والله ما عندي. يا رب ان شاء الله سنة 26 تتزوج وتخلف جار ان شاء الله. اشكرك يا عم. شو تحب توجه كلمة قناة الدوله؟ قناة الدولة شو تقولها؟ كل عام احنا بخير. بخير. إي. كل عام كل عام وانتم بخير. إن شاء الله. كل سنة طيبين ان شاء الله. ان شاء الله. عام جديد ان شاء الله عليكم ان شاء الله، كل سنة طيبين ان شاء يا الله. مطرب تحب؟ يا مطرب تحب؟ بما انه انا سعر راس السنه، شو تحب يا مطرب؟ سعد الحلي. سعد الحلي؟ لا لا. ها. حاتم عراقي. حاتم شو يقول؟ يا طير يا مسافر لي. يا طير هذا الكلام. ميت حبيبك كله والليلة بد ما. اذا اعزائي المشاهدين، اشكر، شو اسمك انت؟ فراس. منو؟ فراس. اذا اشكر فراس وربي يحفظه وان شاء الله يتزوج، وفاصل ونواصل. أحبة المشاهدين، قناة الدولة، قناة العائلة العراقية، رجعنا وياكم بعد الفاصل، وهسه راح نلتقي محمد. أبو جاسم، أبو منو أنت؟ ابو علي. أبو علاوي، والله والنعم. ام علي. أم علاوي، والله والنعم، الزم يا أبو علاوي. احنا هسه برنامج لا على البال ولا على الخاطر. لا على الخاطر. احنا اليوم حلقتنا خاصة بمناسبة 2026. المن تحب تهني بسنة 2026؟ والله اقول كل عام وانتم بخير الشعب العراقي جميعا. زين. وعايد الوالدة كل عام وانتم بخير، واتمنى من العراقيين ايضا يرحمون الوالدي. اي لا يرجع. تمام. اي شنو احكي؟ وربي يحفظ لهم علاوي. منو؟ ام علاوي. والحجيه ما يحفظها؟ والحجيه. والله العظيم باعوا بس باعوا ايده يرجع. هاي رخاء اعصاب. شنو؟ هذا بلادي، هذا بلادي. بلادي بلادي. شو تقول لهم علاوي؟ معلاوي. اي. احبها كلش. تحبها كلش؟ كلش. لا شو ايدك قاعد ترجف؟ مو مال واحد يحب زوجته. أعصاب. شنو؟ رخو اعصاب؟ اعصابي نعم بيها. بس ويا زوجتك رخو اعصاب لو لا. بكل مكان؟ بلادي هذا بلادي. هذا بلادي. اي بلادي. اي هذا بيه رشفه، هذا ورا المية. ام علاوي اسمه ابويا. ما يحتاج. انطي طفل. إيه. على كيفك. فدوه العلاوي، يمه فدوه، اعطيني بوسه، تعال تعال. يمه فدوه، اخت ام علاوي. اي بما انه احنا هسه 2026، شو تحبين تقدمين تهنئة المن تهنئة؟ زين، والتهنئه الخاصة لقناه الدولة الاسمي. تمام. يلا. طبعا كل عام وانتم بألف خير لشعبنا العراقي وعايد أهلي وأمي وزوجي. زوجتي، اي اخير شيء زوجها، اخير شيء زوجها، اي كملي. إيه، وكل عام وهم بألف خير، ربي يحفظهم لي. امين رب العالمين. وهاي. ام علاوي، شو تقولين لابو علاوي سنة 26؟ شو تتمنين له؟ والله أتمنى له الرزق والعافية. سمعت ايش قال؟ قال زوجة الزوجة ثانية. الثانية. خطيه قاعد تقدم لنا تهنئة تقول لك كل عام وانت بخير وتجاوبها زوجة ثانية؟ مبين خاين. شرع. مبين خاين. لا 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 لا. مبين ابو نسوان. ارجع يا ام علاوي، شفتي ايش قال؟ انا ما حكيت شيء. إي. ايش سمعتيه؟ اذا تزوج عليه شو تسوي له؟ انفصل عنه. تنفصلين؟ إي. بس قبل ما تنفصل حطي له السم بالهذا وشربيه اياه. لا لا. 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 تحبيه؟ إي طبعا. اكثر اغنية تسمعيها تهديها له وانا سمعنا 26. ما أسمع أغاني يعني ما أحب. ما تسمعين اغاني؟ لا لا. شو تقولي له؟ شو أقول له؟ اي هو زوجي، شو تقولي له؟ احبك؟ يمك شو؟ يلا قولي له احبك، يلا قولي له. طبعا أقول له أحبك وكل عام وأنت بألف خير، ربي يحفظك إلي. وهاي. هاي اذا اعزائي المشاهدين، اشكر اختي ام علاوي واخوي ابو علاوي، وربي يحفظهم ان شاء الله يا ربي، والعمر كله يا رب ان شاء الله سعداء. فاصل ونواصل. أحبة المشاهدين، رجعنا لكم بعد الفاصل وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر، وهسه راح نلتقي بالاخت والاخ ابو العيس. قال لي انا اسمه ابو العيس، okay هسه okay؟ اي قال انا ابو العيس. هلا ابو العيس. هلو. هلا، شلونك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ أساور. اساور، حلو. شنو معنى اساور؟ يعني الذهب. أي. مو؟ يما مبينة تحب الذهب اساور. كلش. ليش اساور؟ قناة الدولة، قناة العائلة العراقية. على راسي. الله سالم راس ابويا. احنا هسه راح ندخل ان شاء الله سنة 26. أي. المن تحبين تقدمين تهنئة؟ عايد امنية؟ أمي وأبوي، كل عام وأنتم بألف خير، صحة وعافية إن شاء الله. بعد شخص ناسيته؟ بيبيتي. بيبيتها. ام منو بيبيتك؟ ام منو؟ أم أبوي وأم أمي. ام منو هي؟ أم خالد. عين ام خالد، خالة ام خالد، كل عام وانت بالف خير، ربي يحفظك عنا، انت الخير والبركة خالة ام خالد. شو تقولين بيبيتك؟ كل عام وأنتم بألف خير، صحة وعافية يا رب إن شاء الله. امين يا رب العالمين. اغنية تحبيها بما انه هسه احنا سنة 26، يا اغنية تحبين؟ يا مطرب؟ جلال الزين. جلال الزين. جلال الزين، الف تحية لجلال الزين. جلال الزين شو يقول؟ طارت منك الطيرة، مو صح؟ صح. ابو العيس قالت تسالني، قالت تسالني فدوه، تعال وين رايحة؟ تعال ساور خلينا نكمل. ابو العيس عيوني. قالت تسالني والله. ابو العيس شو تحب تقدم تهنئة؟ 26 احنا. كل عام وانتم بألف خير الشعب العراقي، ان شاء الله سنة خير عليكم جميعا. المن تحب تقدم تهنئة خاصة، خاصة هاي؟ الوالدتي. الوالدتك ام منو؟ ام محمد. خالة ام محمد، ربي يحفظك ابو العيس، هذا الذهب ابو العيس. والحديث الشاق، انت متزوج؟ لا. ايش حتى ابو العيس ما متزوج؟ ما متزوج. اعزب، شو اساور قالت بعدها اعزب، شنو السبب بعدك اعزب؟ اعزب؟ اي؟ هاي هو الشعب العراقي لازم عزابي. الشعب العراقي لازم عزابي، إيه. هو الشعب العراقي، احكي عن نفسك انت. لا. ليش؟ ما نحب الزواج. ما يحب الزواج، يقول لا شو تحب عيني؟ تحب تاكل؟ اي. اي والله والنعم. ابو العيس مطرب عيوني. تحب اغانيه؟ ياس خضر. ياس خضر كذاب، مو انت الاغنية تقول. اي. دولة ابن الوكيل. يلا اذا الاعزاء المشاهدين، اشكر ابو العيس واساور، وربي يحفظهم ان شاء الله ويحقق كل امنياتهم. كلمة لقناه الدولة. كل عام وانتم بألف خير ان شاء الله، صحة وعافيه. امين، ومزيد من التالق. واحد عراق. واحد. تحياتي لكم. قناة الدولة. اذا اعزائي المشاهدين، فاصل ونواصل. أحبة المشاهدين، رجعنا لكم بعد الفاصل وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر، وهسه راح التقي بحجي نوئيل. الزم يا حجي نوئيل، شلونك حجي؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. شو مشيب حجي ليش؟ مو قهر. اكو قهر. اعزائي المشاهدين، حج نويل مشيب من القهر. شنو اللي مشيبك يا بابا نويل؟ العراقيين حجي. العراقيين مشيبينك. يتعبون والله. يتعبون. ايوه. يعني انت جيت هسه لبغداد، كانت هاي السوداء. السوداء كل السوداء. والعراقيين سووها ابيض. حتى كنا السمين. كان السمين. ايوه ضعفت. والعراقيين سووك ضعيف. اويلي، عافية العراقيين خطيه ولا عندهم حظ. المهم هسه احنا مقبلين ان شاء الله على سنة 2026. ان شاء الله. شو تحب تقدم تهنئة والمن؟ احب اقدم تهنئة للشعب العراقي وان شاء الله. الشعب العراقي مقابل شوي يقول شيبوني. مو دوالغ واحدة بواحدة. دوالغ واحدة بواحدة، مبين ابو دوالغ بابا نويل. كمل يا بابا نويل. قدم تهنئة للشعب العراقي والله يحفظ العراقيين جميعا. امين يا رب العالمين. امين يا رب العالمين. احلى دعوه هاي، اللهم يا ربي احفظ العراق شعبا وارضا من زاخو للبصره، ويا رب تكون ان شاء الله سنة 26 سنة خير ومحبه على العراقيين. ان شاء الله. اغنية بابا نويل ما حافظ؟ ما نحافظ اغنية. اي اغنية؟ واقف من الاربعة مال اغاني. خطيه واقف من الاربعة، جد يوميتك؟ خير من الله. 20؟ لا اكثر. 25؟ لا. 30؟ اي تلعب. ما شغلني يمك؟ عين انا بروح الاعلام اشدش. هلا بيك. نعمه 30 حلوة. والله هلا بيك. يا طيب الله يوفقك ان شاء الله. يوفقك. اعطيني بوسه. ان شاء الله. اذا اعزائي المشاهدين اشكر شو اسمك انت؟ محمد. ابو جاسم. اشكر محمد وربي يحفظه يا ربي ويوفقه ان شاء الله. ان شاء الله يحفظ الجميع. وفاصل ونواصل. أحبة المشاهدين، مشاهدي قناة الدولة، قناة العائلة العراقية، رجعنا لكم بعد الفاصل وهسه راح نلتقي بالأخ يونس من سامرة. منو؟ يونس من سامرة. يونس من سامرة. من سامرة. ايه. ألف ألف تحية وحب واحترام لأهلنا بالسامرة، وشو نقول لهم؟ بمناسبة 2026 كل عام وأنتم بألف خير يا ربي، إن شاء الله الأمن والأمان على أهلنا بسامرنا وكل عراقنا من زاخو للفاو. أنا أنور بن الضلوعية. نور؟ أنور بن الضلوعية. أنور بن الله، ألف تحية للضلوعية. على راسك. الضلوع. الله يعزك، الله يحفظك. الضلوع. الله يحفظك. نرجع على أنور. يونس سامرة. الزم يونس. يونس ناخذ ساعة تسوي شيء. اثبت على الكاميرا لا تتحرك، okay؟ okay. يونس، المن تحب تقدم تهنئة بمناسبة 2026؟ أنا أهنئ الشعب العراقي كافة وأهل سامرة خاصة. زين. وتهنئة لوالدي ووالدتي. زين. بالسنة الجديدة وربي يحفظهم إلي ويحفظ العراق والعراقيين كافة. من كل العراقيين يا رب. إن شاء الله. واحنا هنا جينا لقينا أجواء ببغداد كلش جميلة. أي. وإن شاء الله كل سنة تكون هالأجواء بعد أحلى وأكثر. وإن شاء الله الأمن والأمان. يونس، شنو الأمنية 2025 ما تحققت؟ بسنة 26 تتحقق. يعني تمنيت أمنية ب 25 ما تحققت، سنة 2026 تتمنى تتحقق. والله الأمنية هي كانت أنا أتمنى بعد لسنة وأتخرج. زين. إن شاء الله بعد التخرج إن شاء الله أنقبل كلية عسكرية، لأن أنا كنت أتمنى أقدم العسكرية وما انقبلت. والله. إن شاء الله من الرياضة أنقبل العسكرية. يعني تصير ضابط. إن شاء الله. يا رب إن شاء الله أشوفك لواء إن شاء الله. إن شاء الله رحمة الله والديك. نروح هسه لابن الضلوعية. على الراس. على الراس. شو اسمك؟ أنور. أنور. المن تحب تقدم تهنئة بمناسبة 2026؟ أحب أقدم تهنئة لجميع الشعب العراقي. زين. والجميع أبناء الضلوعية، ضلوعية الصمود. والوالدتي وزوجتي وأطفالي وأهلي. أنت أبو منو أنت؟ أنا أبو دانيال. أبو دانيال. أبو دانيال. المن تحب تقدم تهنئة خاصة؟ أحب أقدم تهنئة خاصة لوالدتي ولأسرتي كاملا، أخوتي وخواتي وزوجتي واطفالي. ابو منو انت؟ ابو دانيال. شو تقول ام دانيال؟ هسه ام دانيال راح اشوفك بقناه الدولة، قناة العائلة العراقية، شو تقول ام دانيال؟ احنا هسه 2026. ان شاء الله ربي يطول بعمرها. امين. ويحفظها. امين. ويخلي لي اياها ذخر. يخلي لي اياها ذخر. ذخر. طيب. ان شاء الله ويحفظها هي واطفالها. امين يا رب العالمين. اجمعين يا رب. زين، ايش تهدي اغنية لام دانيال؟ ما اغنية دائما تسمعها تتذكر ام دانيال. ما شو تقول ام دانيال؟ اغنية دائما تسمعها تقول الله. احبها كلش. احبها؟ احبها كلش. المن تحبه؟ احبها كلش. المن تحبه كلش. غير طبعا اكو واحد ما يحب زوجته. احبها مو احبها. اي احبها كلش. احبها كلش. اي. عين ام دانيال دير بالك علي، ترى جاي للمول وحده، اي بعد كيفك انت؟ اذا اعزائي المشاهدين، اشكر اخوي ابن الضلوعيه وابن سامراء وربي يحفظهم ان شاء الله. الله يسلمك يا وفاصل ونواصل. أحبة المشاهدين، رجعنا بعد الفاصل وهسه راح نلتقي بذول البلابل، ذول الطيور، ذول يصحون بلابل. ليش بلابل؟ يعني عقال، يعني ذول مو وكح، مع علم مبين وكح والله. تعال يا يمه، انت لا تقعد، انا اقعد بس انت لا تقعد، نا باوع ذبحتني. وين قعدت؟ شو اسمك؟ عباس. منو؟ عباس. ابو خضير الغالي، شلونك؟ زين. ويا من جاي للمول؟ ويا أمي. ويا امك، وابوك وين؟ وبالبيت. خطيه قاعد بالبيت. ابو عباس عيني، غير تجي من المول ابو عباس؟ شلون تخلي عباس ام عباس يجون المول غير انت وياهم؟ زين هاي الورده هسه، هاي الورده اذا قلت لك هاي الورده هديها لواحد، لمن تهديها؟ شخص واحد. لا، لأبوي. لابو عباس. ايه. وام عباس. وأمن وحدة أجيب له. عم تجيب لها وحده؟ إيه. والله مبين كلاوتشي والله. لا والله. إيه عبوسي. ها. هسه احنا راح ندخل ان شاء الله إيه. سنة 2026. إيه. لمن تحب تقدم تهنئة؟ أمي وأبوي. امك وابوك، شو تقول لهم؟ كل عام كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله سنة جديدة. اي سعيدة. سعيدة. ذبحني بس يتحرك، قلقني قلق والله قلقني غير في. إيه. عبوسي. يا اغنية حافظ دائما تغنيها. الويل ويلي. يلا غنيها. الويل ويلي. النقي خليبي. اي. الويل ويلي. اي. ويل ويلي. اي. بعد ما حافظت. يا اغنية بعد. ما حافظ. ما حافظ. ايه. الزم هاي خليها يمك، هسه اخذها من عندك. تعال يم انت. شو اسمك؟ علي. علاوي هنا ابو حسين الغالي. علاوي هذا اخوك مو عباس؟ لا. شو يصير لك؟ ابن عمي. ابن عمه. ايه. ابن عمك. وين امك وين ابوك؟ ابويا بالبيت وامي هنا. ابوك هم بالبيت؟ ايه. شنو السالفة؟ شو بهات بس بدي بدون بهات. شو تقول لابوك؟ يابا شوي نوقف تعبت؟ اي والله. ما يصير، يقول المصور ما يصير تعبت انا. بسرعة تعبت. شو تحب تغني؟ ما حافظ. اي اغنية؟ والله ما حافظ. اي اغنية؟ والله ما حافظ. اي شيء علاوي. والله ما حافظ. زين لما تقدم تهنئة؟ لابوي وامي. امك وابوك. بعد امي. لامك. ايه. وابوك. لا. لا. ايه. لا. لا. ابوك. لا. يصرف. لا. يشتغل. لا. يتعب. لا. اذا اعزائي المشاهدين اشكر ابو حسين وابو خضير وربي يحفظهم ان شاء الله. لا تقعد، اوقف. وفاصل ونواصل. أحبة المشاهدين رجعنا بعد الفاصل وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر، وهسه راح التقي باخويا العزيز ماجد. ماجد حبيبي. ماجد حبيبي. الله يخليك. اخوك عمار زهير على راسي. قناة الدولة. على راسي. وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. عين مصورنا تليفونك صامت، الزم يا ماجد. ماجد. نعم. ويا من جاي للمول؟ انا وخطيبتي. انت وخطيبتك. نعم. ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يخليك. بما انه هسه احنا مقبلين على سنة 2026. نعم. يعني داخلين على سنة جديدة. نعم. المن تحب تقدم تهنئة خاصة وعامة؟ اول شيء اهني تهنئة خاصة. هاي نبدا بالخاصه. بالخاصه. اهني السيد القائد حفظه الله ورعاه، السيد القائد مقتدى الصدر. نعم. صمام الامان. زين. وتهنئه عامة للشعب العراقي الكريم. كل عام وهم بالف خير، وان شاء الله الامن والاستقرار وراحة البال للشعب العراقي اجمعين. امين يا رب العالمين. اجمعين. بما انه انت جاي ويا خطيبتك. نعم. نسيت خطيبتك يا ماجد، غير تهنيها. انا خطيبتي بقلبي. هاي من يقول بقلبي. وانت قلت لي خاصة وعامة، العامة للشعب العراقي. والخاصة قلنا خاصة السيد القائد حفظه الله. وبعد هم خاصة. خاصة لخطيبتي. هسه okay؟ ها شلوني؟ دارتك مو دارتك؟ دارتك صحيح. الله يخليك. حبيبي اهم شيء لا تنسى زوجتك. لا ابد. لان من تنسى زوجتك بالتهنئه ابد. الله لا يجوز تعلق علي. ابد. زين بما انه هسه احنا مقبلين ان شاء الله قلنا على 26 ان شاء الله. اغنية دائما تسمعها وتهديها لزوجتك، انت دائما تسمعها لخطيبتك. عفوا. اول مرة حمزة المحمداوي. هاي اول مرة بعمري اشوف انسان عيونه امان ياخذني بعيد. اي تغني يلا. نسيت بح صوته، اي عادة عراقي بح صوته. لا اقول لك صوتي وما الاغاني. اقول لك هي بعد طالعه من القلب هاي، عادي هسه انا صوتي حلو اني يلعب النفس والله. اريد تهنئة لقناه الدولة. كل عام وهم بالف خير، وان شاء الله الازدهار، وان شاء الله التطور عام بعد عام. امين يا رب العالمين. ان شاء الله. اذا اعزائي المشاهدين اشكر حبيبي ماجد طيب بوسه. حبيبي الغالي. وربي يحفظه ان شاء الله ويحفظ عائلته بجاه الحبيب محمد، ويحفظ عراقنا من زاخو للبصره. امين يا رب العالمين. وفاصل ونواصل. ونواصل. أحبة المشاهدين رجعنا بعد الفاصل وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. الزم. شو اسمك؟ مصطفى. مصطفى. Engineering مصطفى. شنو؟ Engineering مصطفى، مهندس مصطفى. عنجرين شنو عنجرين؟ Engineering مهندس يعني. ها مهندس، قول مهندس. جاي تقول مهندس، عنجرينين، عين عنجرينين. هي اختصاره، يلا مصطفى وقبل. مصطفى ابو الصوف الغالي. عمري. قناة الدولة، قناة العائلة العراقية. اتشرف. برنامج لا انت الشرف، لا على البال ولا على الخاطر. نعم. بما انه احنا مقبلين على سنة 26. خلصنا من 25 بلي. ودخلنا ب 26. سنة الراحة وسنة الخير. الخير ان شاء الله يا رب كل ايامنا خير. الله يبارك شو فيك. تحب تقدم تهنئة خاصة وعامة؟ روح. بداية كل عام وانتم بخير وسنة سعيدة وتنعاد عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله، وعلى الشعب العراقي العظيم. نعم. يا رب يبعد الغمة عن هاي الامة بجاه الحبيب محمد، ويشوفنا وجوه جديدة ان شاء الله تخص الخير. اتمنى فقط اتمنى الطبقة الفقيرة اللي هي كل شيء ما شافت، يجوز انا وانت عايشين ونطلع ونطب وناكل ونشرب، اما اكو عالم خصوصا ما عندها لا اكل ولا شرب. نتمنى من الدولة شوية النظر بهذا الموضوع. اي. عمي تعالوا شوفوا اكو عالم، ترى عالم جاء حتى ملابس ما عندها تلبس. انا نفس ما تفضلت وقلت لكم يجوز انا والاخ نقدر نطلع ونطب وناكل ونشرب، وهاي من خلال قناتكم اوجهها للدولة، بلكي سنة سعيدة عليكم ان شاء الله. نتمنى. ونتمنى انه يراعون شعور العالم الفقراء. احنا نتمنى سنة سعيدة. نتمنى، هي كل قلت سنة لك نتمنى. كل سنة نتمنى. لا وتجي هي السنة كل شيء ما كل مساحة ديالنا بالحيطان. اي ان شاء الله. هاي ويا السنة رب ان شاء خير. الله سنة خير وافراح ومسرات عليكم. زين، تهنئة خاصة ابو انجي. المن؟ ما انا ما انت. تهنئة خاصة للعالم اللي عندي؟ اللي عندك. بس امي. امك فقط. كل امك. كل عام وانت بخير ويخليك خيمة علينا ان شاء الله. يا ام الوفا يا قطعه من الجنة. انا ما اعرف اغني. لامك؟ ما شلون اغني لها؟ والله بس سويح لي. امي جن، شو تعرف؟ لا كذي بس. لا شنو الكلمة؟ سويح لي. شنو يعني سويح لي؟ سويح لي هذا طور من طور، انطيني طور. ما اعرف طور ما الشعر؟ انطيني طور. هلا ابو حديد هلا. اذا اعزائي المشاهدين اشكر اخويا انجي مصطفى وربي يحفظه يا ربي ويحقق كل امنياته. عزيزي غال. اريد كلمة من قناة الدولة. ربي يخليكم خيمة ان شاء الله وسند. وبدون اهم شيء صوت الفقراء، كل شيء ما نريد. قناة الدولة قناة صوت الفقراء، وخذها من عندي وعد. على راسي. اذا اعزائي المشاهدين اشكر اخويا مصطفى، ويا ربي إن بعد ندار هيك اي لعب حديد. يا رب ان شاء الله يا رب ان شاء الله يحقق كل امنياته الخاصة والعامة. اذا اعزائي المشاهدين بعد فاصل ونواصل. أحبة المشاهدين رجعنا بعد الفاصل وبرنامج لا عالبال، لا عالبال ولا عالخاطر. أيوة هلا. حياك الله. هلا وسهلا. الزم شلزم الزم المايك. حياك الله. الاسم بالخير؟ مرتضى. مرتضى والله والنعم. نعم الله عليك. رضا وين بيتكم؟ الديوانية. ديوان. ألف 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 نافية. ألف تحية. الله يسلمك. المحافظة الديوانية. الله يسلمك. للشنافية. الله يسلمك. عراس. الله يسلمك. كل عام وأنتم بألف خير. لا بل مليار خير. كل عام وأنتم بخير على راسي. الله يسلمك. رضاوي حبيبي. تفضل. عمار زهير وبرنامج. حياك. علي صوتك. حياك. لا على البال ولا على الخاطر. أهلا وسهلا. قناة الدولة. أهلا وسهلا. نتشرف. قناة العائلة العراقية. نتشرف بكم. المن تحب تقدم تهنئة بما انه هسه احنا مقبلين على سنة 2026؟ نهني تهنئة خاصة وعامة، نبدي بالعامه. العامة. العامة نهني شعب العراقي. ارفع صوتك. نهني شعب العراقي. تمام. والاخوان الحشد الشعبي. طيب. والقوات الامنية ما قصروا، وكل الشعب العراقي كل عام وهو بخير. هاي عامة. عامة. الخاصة. الخاصة. إيه. نهني اخوتي. اخوتك. وعمامي. وعمامك. وعائلتي. من الديوانيه، من خفاجه. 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 الف تحية لخفاجه. الله يسلمك. على الراس. الله يسلم راسك عزيزي. تحية الله العزيز لعشيره الخفاجه على الله يسلمك على راسي. كل عشائر العراق هم خير وبركة. استاذ على راسي. الله يسلمك خالد. بعد علم قدمت هنا. ونهني يعني الشعب العراقي. رضاوي انت من الديوانيه جاي لبغداد وللمول. بعد قلبي. شو تسوي؟ والله جينا هنا. نعم. السنة. نعم. نحتفل. نعم. ونهني الشعب العراقي بالخير. اليوم طالع حلو. الله يسلمك. ولابس عقاب. الله يسلمك. من دشداشه. الله يسلمك. ومعدل. الله يسلمك استاذ العزيز. بالمول. والله اجينا هنا. اعطيني عادي اخوك انا عمار ولا لا بعد ما حد يشوفنا. 45 مليون وبس. الله يسلمك. جينا والله احنا والعائلة هنا. ها انت والعائلة. إيه. منو انت؟ ابو مقتدى. ها ابو مقتدى. إيه. يعني انت متزوج؟ إيه متزوج الحمد لله وشكر. الف تحية لاخوي ابو مقتدى. الله يسلمك. ربي يحفظه ويحفظ عائلته. الله يسلمك. زي ما قلت لك تهنئة خاصة غير تقدم لعائلتك يا اخوي يا رضاوي. ولازم الاخوة بالبداية. الاخوة بالبداية. بالبداية. العائلة وين؟ العائلة بالاخير ما. لا العائلة هنا موجودين. لا بالتهنئه. بالعائلة لا هنيتهم. لا قلت اخوتي وعمامي. رضاوي ضاع فدوه. ويا عمار لك هذا. قلت الاخوة والعمام والاصدقاء. والعائلة قلت لك. بعدين لا هسه قلت لك العائلة. لا والعائلة. يلا ولا يهمك. الف تحية لاخوي ابو قداوي الغالي. الله يسلمك. العلم تاج الراس. الله يسلمك استاذ العزيز. حياك الله. هلا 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 هلا. شو اسمك؟ ملاك. ملاك فدوة ملاك. يا صف عمو؟ خامس. يا مدرسة؟ الرصاص. منو؟ مدرسة الرصاص. الرصاص. وين بيتكم؟ يم الكاظمية. يم الكاظمية. الف تحية لمدرسة الرصاص ومنطقة الكاظمية على الراس. عمو رصاص، يا رصاص ملاك عمو. احنا هسه راح ندخل سنة 26، المن تحبين تقدمين تهنئة قناة الدولة؟ مبروك. اي. الله يهنئكم. يهنينا ويهنيك ان شاء الله. المن تحبي تقول كل عام وانت بخير؟ المن؟ الكل. للكل. إيه؟ بابا، ماما، خالو. بابا وماما. بابا وماما. يا اغنية حافظه بصراحة؟ اي شيء. انت اي شيء انا عشان نغني سويه. دو فريش الف يلا. اي. شنو؟ اي شيء، اي اغنية. اي اغنية. اي. ماما جابت وين دخلت baby baby حلو صغير يا الله. انا غنيت مو انت. اذا اعزائي المشاهدين اشكر المصور، اقصد ملوكه والغالي ابو مقتدى العلم تاج الراس، وربي يحفظكم ان شاء الله. وفاصل ها صحيح قناة الدولة تهنئة قناة الدولة. اي نهني قناة الدولة. اي. والاخوة المصورين الابطال وابو الاضاءة. والابو. اي خطيه تعال على روسنا. إيه؟ هذا العزيز. يلا. اي. حياكم الله، نشرف بكم. انت شرف ابويا. الله يسلمك. اذا اعزائي المشاهدين فاصل ونواصل. أحبة المشاهدين رجعنا بعد الفاصل، قناة الدولة وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. هلا. اهلا وسهلا. هلا بالخير والبركة. اهلا وسهلا بكم وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. ابو منو حضرتك؟ ابو احمد. ابو احمد، كلمة لا على البال ولا على الخاطر شو تذكرك؟ ذكري اكو اغنية. اي صحيح. منو؟ رياض احمد. رياض احمد. رياض احمد. احنا جيل الطيبين نعرف. انت عيني يا طيبين، انت يقول جيل الطيبين. انتم عم انتم الخير والبركة. الله يخليك ويحفظك عم ابو احمد، انتم الفخر مالتنا انتم. الله يخليك والله العظيم، احنا من بعدكم بعد ها هي. الله يخليك. قناة الدولة لا على البال ولا على الخاطر. ايوه تريد تروح تريد تهاجر، اين تقول تريد تروح؟ والله يعني ما عندي احد يريد يروح. ما عندك احد. يروح شو نقول له؟ يريد يروح يهاجر. اي عندي بنتي والله. وين هي؟ بنتي هنا بالعراق تريد تهاجر لامريكا. نصيحة، شو اسمها هي؟ دقيقة، شو اسمها؟ مريم. اختي مريم. بالقران الكريم انا كنت في فنلندا عايش، صار لي 6 شهور يعني عايش في فنلندا. نصيحة من اخ عمار زهير مقدم برامج لا على البال لا على الخاطر، اي واحد، هاي نصيحة لله خذوها من عندي. انا هاجرت وطلعت بحر وشفت الخطورة والله يعلم، وانا مع العلم اهل فنلندا. اي واحد يا بدي اصبر، قاعد تحكي امك عوفه ذبحني. اي واحد يريد يهاجر نصيحة لا والله العظيم، مثل هذا البلد. هي مو تهاجر لمشمل قسمتها. اي لمشمل خطيه. بعد ايش قد راح تبكي هناك؟ مو هي تبكي، احنا راح نبكي. انتو هي خذوها من عندي. اي المأساة علينا. خطيه وين خطيه راح تروح هناك؟ راح تروح لي بابا ارجع. اي انا قلت لها اول اسبوع هسه بابا برجع. والله العظيم اول شهر الدور البكي. هي مريم. مريم تذكريني مريم هذا اللقاء. ماما وين؟ مع الاسف يوم ما ارجع. يوم قسمتها. يا قسمتها. شو اسمها زوجها؟ اسمها حسين. ابو علاوي دير بالك على مريم. ابو علاوي كل شوية وخابرها، كل شوية وين رحتي وين جيتي؟ هاي بس بالبداية، بس من تروح هناك بعد ما يخاف. بعدين يوميا هلا عمو شلونك حبيبي عمو شو اخبارك؟ صحيح. بس تروح مريم كل 6 اشهر هلا عمو شلونك؟ مو صحيح؟ يقول صحيح صحيح والله. ابو علاوي. الله يخليك ابو عمو احمد. قناة الدولة اريد تهنئة خاصة وعامة بما انه هسه احنا يعني مقبلين على سنة 2026. ان شاء الله العام القادم عام 2026 إيه؟ عام الخير والعطاء والسعادة لكل الشعب العراقي. امين يا رب العالمين. شريطة ان يتجاوب السياسيون مع ابناء الشعب. امين يا رب. ان يتنازل السياسيون عن مكتسباتهم، الله. عن فوائدهم، الله، الى المجتمع الفقير، المجتمع التعبان. احنا ماكلين خبزه زينين، بس المجتمع الواقي كله مجتمع تعبان وضعيف. والله صح. والاخوان بالحكام بالعراق شوية خلي يتنازلون من البرج العاجي مالته، خلي يباوعون على الفقير شوية، يباوعون على الفقير. يتنازلون ينزلون من البرج العاجي هذا مالتهم اللي قاعدين بيه. اي والله، اي والله. احنا الشعب لا حول ولا قوة الا. ومع الاسف في عم أبو هذا أحمد. احنا هاي تهنئة عامة، نريد خاصة. خاصة انا اهدي تحية خاصة لزوجتي ام احمد. ام احمد اللي هناك قاعدة. اللي هي هناك شو قاعدة. تقول لها؟ اقول لها كل عام وانت بالف خير. وانت بالف خير. الف خير، واولادي كل عام وهم وزوجاتهم بالف خير. يا رب ان شاء الله بمليون خير. يخليك. اكو اغنية دائما تسمعها تتذكر ام احمد، يا هي هيك انت بينك وبين نفسك. والله انا ضعيف بالغناء. ضعيف بالغناء. بالغناء بس ضعيف. كبير بالحب. بالحب اكيد. مو؟ اكيد. تحب ام احمد مو؟ اي طبعا. ايش صار لكم متزوجين؟ صار لنا 35 سنة. 35 سنة. يا ربي بجاه الحبيب محمد العمر كله انت وام احمد. الله يخليك. دير بالك عليها حفظك. وعلى مريم. اريد بابا هي هاي المعاناة، هي هاي. وين هي؟ وينها؟ موجودة. تذكرين اخويا، تذكرين مريم. إيه. بعد وشفت اخويا عمار اول اسبوع. اي. لا فرحانة امريكا وبالك عن ثاني اسبوع. ثاني اسبوع، اي صحيح. ماما شو برك بي اليوم؟ احنا هاي اللي مستغربين. الله كريم. ان شاء الله. ان شاء الله يسعدها. إن شاء احنا نقول الله يسعدها بس. ان شاء الله، ان شاء الله. اذا انا اشكرك جدا، ممنون من أنا خادم من هذا اللقاء من قناة الدولة. اريد تهنئة قناة الدولة. شكرا جزيلا لكل العاملين في قناة الدولة، وخاصة الفريق العامل معاك، المصورين الابطال، المصورين والمخرج، كلكم ابطال. عالراس، عالراس. الله يخليك. اذا اعزائي المشاهدين اشكر عم ابو احمد وربي يحفظه، كلام عسل. هم ذول العراقيين، هم ذول الاصلاء. يا ربي ان شاء الله سنة 2026 سنة خير ومحبه وسعادة على شعبنا العراقي من زاخو للفاو. الفاو ان شاء الله. وفاصل ونواصل. طبعا اعزائي المشاهدين احنا بعدنا متواصلين وياكم برنامج لا على البال ولا على الخاطر. مثل ما قلنا احنا اليوم حلقتنا خاصة، يعني فكرة البرنامج لا واحد، اليوم حلقتنا بس تهاني وتبريكات. وهسه راح التقي بالحبيب الغالي الكابتن مصطفى، لاعب منتخب العراق لتنس الطاولة. حبيبي كابتن. حبيب قلبي كابتن، شلونك حبيبي؟ الله يحفظك. شو اخبارك؟ الحمد لله. نعم. اليوم احنا لنا شرف انه نلتقي بلاعب يمثل العراق بلعبه تنس الطاولة. قناة الدولة وعمار زهير وبرنامج لا على البال لا على الخاطر. انا وعدتك ما اريد تحكي شيء، بس اريد تهنئة خاصة. عام كيفك انت؟ كل عام والشعب العراقي بألف خير، سنة سعيدة إن شاء الله ممليئة بالأفراح والسعادة. اي ويا رب كون كلها خير إن شاء الله. 26 خير إن شاء الله. إن شاء الله. يا ربي إن شاء الله. هسه نريد الخاصة. خاصة. اي الغالية أم سند. زوجتك؟ إيه. ألف تحية لأختي أم سند. الله يحفظك. دير بالك عليه، ترى هذا كنز هذا. الله يحفظك. ربي يحفظه إن شاء الله. طيب. يا ربي إن شاء الله يحفظ لكم سند. فدوى ويحفظك يا ربي. الله يحفظك. أريد تهنئة خاصة بقناة الدولة. والله شو اقول لك ما اعرف. كيفك؟ هي قناة الدولة؟ عليهم ان شاء الله، وان شاء الله هاي الدولة ان شاء الله الانتخابات اللي جتي الحمد لله والشكر، ان شاء الله تكون دولة تفيدنا وتنفعنا. احنا هسه داخلين على بطوله غرب اسيا ان شاء الله بشهر الثاني، احنا محتاجين الدعم منهم. نطالب طبعا اعزائي المشاهدين، نطالب الاتحاد العراقي، احنا اللجنة البارالمبيه. بارالمبيه. جماعة هاي خطيها هم اسمها نجله عماد. الف تحية النجله. هي احنا وياها لا على الراس النجله. حبيبي. نريد دعم الهاي الناس. أيوة. اللي مثلت العراق ورفعت راس العراق خارج العراق. انا بطل اسيا. بطل عالم، 3 ميداليات عندي على العالم ما شاء الله. بطولة الايواز الشبابية. يلا هيك قامه كبيرة، غير احنا نحتضنهم ونداريهم ونكرمهم، مو؟ أيوة. نتمنى ان الحكومة العراقية الجاية ان شاء الله، ان شاء الله هاي القامات انه يحافظون عليهم. هذول برا كنز والله كنز. اي والله. ربي يحفظه اخوي ابو سند. يا رب ان شاء الله سنة 26 كلها ان شاء الله بطولات ناجحة ان شاء الله. يا رب امين يا رب. حبيب قلبي. طيب. اذا انا ظهر انزلاق. اذا اعزائي المشاهدين والله انزلاق. اشكر اخوي ابو سند وربي يحفظه ويحفظ كل واعبنا العراقيين، المنتخبات كلهم. وفاصل ونواصل. أحبة المشاهدين رجعنا بعد الفاصل وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. وهسه راح التقي بالاخوة الاعزاء الحبايب الطيبين الحلوين. توم. شو اسمك؟ حسن. شو تقول؟ حسن. لا قبل ايش قلت؟ توم. توم انتو. اي توم. اي والله صحيح. تعال تعال تعال. اهلا وسهلا. دقيقة. توم. زين ليش انت مسوي خشمك وهو مسوي خشمك؟ راح يسوي. راح يظل رايح واجره. اثبت. حسوني تحت امك لا تتحرك. انت من تتحركش على الكاميرا. اها هيك اريدكم. حلو؟ ليش انت مسوي خشمك وهو ما مسوي خشمه؟ والله انا اخاف اسوي. تخاف؟ اي والله. مو توم. خطره. المفروض كل شيء تسوون سويه. والله انا شو اقول لك؟ الخشم سويه. صح. الحلق سويه. اكيد. الشعر شوي سويه. اكيد. كل شيء سويه. صح. صح. نبدي شو اسمك؟ حسن. ابو فلاح الغالي. حبيبي. عمار زهير وقناة الدولة على راسي. وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. الزم يا حسوني. اهلا وسهلا. وين عايش؟ وين بيتكم؟ انا؟ اي من صلاح الدين. صلاح الدين. وين صلاح الدين؟ ديجيل. الدجيل. أي. الف الف تحية لاهلنا بصلاح الدين. سلام. الدجيل على الراس. كل عام وانتم بالف خير. قناة الدولة. على راسي. الخير والبركة والمحبة والسعادة لاهلنا بصلاح الدين. والنعم والله. الدجيل. اي. انت وين تداوم؟ ايش تشتغل؟ انا طالب صيدلة ان شاء الله. صيدلية. اي. حسوني. اي. ايش عجبه مسوي خشمك؟ انا؟ اي. انا مسوي جيوب، بعدين راح اسوي ها مسوي جيوب. اي جيوب. يا بلا تصيح، يعني تتنفس من تك خشم. عادي. مو اي والله انا جيوب. هسه طبيعي. هسه خطيه ابو الجيوب من يخلي عطر يا باش يصير بي قبل يصير صداع عنده، مو صح؟ صح. صح لو لا؟ صح. حسوني. يعني. ابداع امك من جيت عليكم اني كان عصبي. صح. ليش؟ قال ما اخاف من عنده. هذا اقول لك ليش. اوه جايك. هو كان مسافر بالمانيا. ها عايش بالمانيا هو. لا هو كان مسافر. كان بالمانيا. اي مقيم بالمانيا. اقامه؟ اي. زين. حلو. وشنو ليش عصبي؟ فقال اذا اطلع من هذا الجو يعني ضجت. اذا اطلع من هذا الجو. اي. يا جو. جو هذا يعني ما متعود هنا، صار له فترة بالمانيا. يعني متعلم على الهدوء. اي. يصير عصبي. اي. وعلى الهدوء. اي صح. فيها الناس اللي عايشه برا، انا كنت اني. اي. الناس اللي عايشه برا يجينا لا ارجوك لا انا ما احب الهوسه. لا. لا متعلم على الهدوء. عادي يتاقلم. شوية شوية مو؟ يتاقلم شوي. انا القى باب اشترجي. لا انت شفتنا توم، احنا اول ما شفتنا بيناتنا توم بينا لو لا؟ اي. لا والله. ايه يقول لك بعيد عن شو بيني غير. هلا ابو علاوي. تحياتي لك. هلا قناة الدولة. حبيبي قناة الدولة ترحب بيك. حياك الله. اقول لك شي سؤال. قول. ماكو مثل العراق. شنو؟ ماكو مثل العراق. احكيك عن سالفتي؟ اي. اني طلعت لفنلندا تهريب قبل سنة. حلو. والله مو شقه، تعال بما انه عايش بالمانيا. انا هم عايش في فنلندا وهناك اهلي كلهم، امي، ابويا، اخواني، في فنلندا عايشين، وطلعت تهريب الشهر الخامس. والله العظيم 6 اشهر اعزائي المشاهدين، كل واحد يفكر يهاجر يسمع كلمتي. صح. 6 اشهر هربت. مثل العراق ماكو، مع العلم اني امي، ابويا، اخواني كلهم في فنلندا، المفروض واحد غيري. ها؟ قلقتني قلق. المهم وين وصلت انا؟ اي زين عيني ورجعت للعراق، ليش؟ ماكو مثل العراق. لو تموت هناك ما حد يدري لك. لو تموت هناك ما حد يدري لك. إيه؟ مثل كرم العراق وطيبة العراق والله والغيرة العراقية ما. والله العظيم والله العظيم والله يا بنت انت هو تحكي اصبر. والله العظيم مثل العراق واهل العراق ماكو ابدا. لو تموت هناك ماكو. لو حتى بالموت انت موت عوف الموت روح على غير شيء. صوتك حلو. حياك الله والنعم. اي اعرف. انا عندي قناة على التيك توك. على التيك توك. بما انه انت عندك قناة على التيك توك. اي المايك. اغنية بما انه احنا 2026 قناة الدولة طمعانه بصوتك الحلو، غني يا حسوني. والله ما عندي شيء حافظ. انا اساعدك. انا اساعده. يعني شو اغني لك؟ اي شيء على بالك، وانا سنة سعيدة انا اخذ اي شيء. ما حافظ شيء والله ما غنى. اي شيء يجي على بالك؟ ها؟ من المانيا. اي. احكي انجليزي؟ احكي عيني احكي. بس احكي. انا اوزع جوائز. هو؟ اي انا اوزع جوائز. الله. عندك قناة. هاي ايش فيها؟ عزام الشاهين فارغت فارغت حسوني فارغت. لا. يفضحني مبينة هي. هسه يشوفك حسوني شايل دفاتر. لا الحين انا اقول فارغ. انا اقول فارغ. هسه مو تحداني. افتح حسن افتح. افتح حسن. وذا بي شيء. جوائز. ايه يلا احنا نوزع جوائز العاب. والله وذا بي شيء. اوزع والله. انا شو انا اقول فارغة. وذا بي شيء. اعطيك جائزة. افتح. افتح حسن. اعزائي المشاهدين انتظروا المفاجاة الكبرى. 5000 دولار. لا والله فيها. تتراجع لو شنو؟ اتراجع. اتراجع. اتراجع يا غرام. بيحة حسوني؟ تليفونات. تليفونات؟ ايه. تحت امك. شكتل؟ حسون الايطالي على التيك توك يشوف. حسون الايطالي؟ اي على التيك توك. على التيك توك يابا ضيفوه ما من عند بعد. حسون الايطالي على التيك توك. على التيك توك. حسوني يا حسوني، حسوني يا حسوني، والله يا حسوني. انزل حسوني. هاي ايش بيها؟ هيا هنا. هاي الغيمه الثقيلة، هاي ام الخبزة. هاي ايش بيها يا حسوني؟ ما تعرف شيء مدافع. انت قول لي. فيها اغراض حلوة. جواز سفر، ticket طيران. جواز سفر، ticket طيران 6000 يورو. بيها عطر اغلى من بيها عطر. الله، الزم. اذا اعزائي المشاهدين، اشكر حسوني وحسن وربي يحفظهم ان شاء الله، ويا ربي ان شاء الله اشوفهم دوم بنجاح ومتالقين ان شاء الله. شكرا على المبادرة. تهنئة لقناه الدوله. والله والديك، شكرا على المبادرة، وطبعا انت كلش سبورتي. يا طيب. شكرا لك وعلى جمهورك، ما حبيب قصرت قلبي. والله العظيم. شهادة هاي. وان شاء الله احنا من ربع جمهورك. ان شاء الله. والله. قناة الدولة تهنئه. قناة الدوله، يعني شكرا على مبادرتكم وعلى حضوركم وما قصرتوا والله العظيم. ان شاء الله حبيبي. ومع شو يا ربي ان شاء الله خشمك يصير احلى خشم. تعال. ارجع واعيد. وارجع واعيد. ماكو مثل العراق. ها؟ خليه يهنئ بالالمان. هني بالالماني. طبعا على اساس احتفل بالمانيا هناك بسنة 1-1. جيب عيني. قلت ارجع احتفل بالعراق. يلا. ماكو مثل العراق. هاي حبيبتك تقول وين انت؟ والله العظيم على اساس احتفل بالمانيا قلت ما احتفل الا بالعراق. وماكو مثل العراق. اريد تهنئة بالالماني. بالعراقي. قول كل عام وانتم بخير بالالماني. يعني بالالماني ايش اقول لكم؟ ما يعرف. قول اي شيء، اي شيء قول، احنا على اساس يعني بالالماني. قول قول. بالالماني؟ اي. لا بالعراقي، اذا انت عايش بالمانيا. انا عايش مو الالماني مو 100%. انجليزي يلا. حبيبي نيو. منو؟ شو احكي لك بالانجليزي؟ اي. شو تريد احكي لك؟ اي شيء. ها؟ ايش يطلع من عندك انعم الله. احكي انجليزي واجاوب. Goodbye. Goodbye. صفقوا له، صفقوا له، صفقوا له، صفقوا له. يعني شو تريد احكي؟ بالالماني قال goodbye. انطينا حسوني. لا هو بالانجليزي. مو الماني، مو قوي؟ Happy New Year هذا السؤال. حبيبي. اذا اعزائي المشاهدين اشكر حسن وحسين وربي يحفظهم، وفاصل ونواصل. قلنا كيو، قلنا كيو عافية. أحبة المشاهدين، رجعنا وياكم بعد الفاصل وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر من قناة الدولة. Okay، وهسه راح نلتقي بالاخت الزم يا ابويا. اي عيني. شلونك؟ الحمد لله بخير. ام منو حضرتك؟ ام سيف. ام سيوفي. يعني كل عام وانت بخير. وانت بالف خير، رحم الله والديك. عمار زهير وقناة الدولة وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. اهلا وسهلا بك. الله يخليك. بما انه هسه احنا مقبلين ان شاء الله على سنة جديدة. سنة 2026، شو تحبين تقدمين تهنئة خاصة وعامة؟ نبدي بالعامه. العامة، اهني الشعب العراقي العظيم وهاي المناسبة الزينة، وإن شاء الله يا ربي كل سنة وكل عام يحفظنا ويحفظ أمة محمد. آمين. آمين يا رب، ويحفظ البرنامج مالتكم ويخليكم يا ربي. إن شاء الله. وتحية خاصة إلى أهلي في محافظة ديالى قضاء الخالص. الله. ألف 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 تحية لديالى البرتقال. رحم الله والديك. الخالص عراس. يسلم راسك. زهير وقناة الدولة بيقدمون تهنئة خاصة لأهلنا بديالى. رحم الله والديك. شهربان المغدادية كلهم عراس. يقوي قلبك. ربي تهنئة الخالص. خالص، تحية خاصة إلى أمي الحبيبة وإلى أخواني وأخواتي، ربي يحفظهم جميعا، وكل سنة وكل عام تنعاد عليهم سنة 2026 إن شاء الله يا رب سنة خير، ويبعد الشر عنا وعن كل الناس يا رب. آمين يا رب العالمين. ويحفظكم يا طيبين. الله يخليك. ويحفظ بلدنا الحبيب إن شاء الله. أحلى تهنئة هاي. الله يسلمك عيني، رحم الله والديك، تسلم يا رب. عيني. إن شاء الله نعيش. يحفظكم يا طيب. يا رب العراق إن شاء الله، يا رب العراق والعراقيين يعيشون أحلى عيشة بالعالم، لان احنا نستحق الحياة الحلوة. اي والله نستحق، اي والله نستحق عيشه كريمة، يعني احنا من اكثر الدول العربية احنا اللي جاهدنا وانطينا وعمرنا وبنينا وخربنا، خصوصا محافظة ديالى. والله صح. يعني هواية انطت تضحيات وانطت شغلات يعني بغنى عنها الدول كلها، يعني ما حد عاش اللي عشناه احنا. يا رب احنا نستاهل كل خير. يا ربي يرحم، خصوصا بلدنا الحبيب. يا ربي يرحم كل شهداء. امين يا رب العالمين. ان شاء الله فسيح جناته. واهدي تحية خاصة الى اخوي علي ابو تماره. وين هو؟ بالخالص التميمي، علي التميمي ابو بيئة. تحية التمايمه، التمايمه على الراس. يسلم راسك. الف تحية التمايمه. حفظك الله خيي. علاوي، ابو علاوي؟ ابو حسين. ابو حسين الغالي. ابو تماره هو. ابو تماره عيني مسيب، مقدم لك تهنئة خاصة. اي والله اخويا العزيز. اخويا الله يحفظه. تحبيه تحبيه؟ اموت عليه، هو روحي من الدنيا. والله. اي والله. شو تقولي له؟ هو الظهر مالتي ورا امي. هو؟ اي والله الظخر مالتي. منو هو؟ وسندي اخويا وحبيبي ابو تماره. ابو تماره. اي ابو تماره علي ابو حسين. اغنية لابو تماره. انا ما اعرف. انا اهديها. ايش تحبي؟ ايه تقولي له؟ مال هي مالت الاخ محمود انور. والله محتاجك يا خي، عندي مثل الهوى والمي، دمك دمي وهمك همي، مثل عيونك اشوف من جو من رحم الله والديك. دمك دمي وهمك همي، مثل عيونك اشوف المي. هاي لاخوك ابو تماره. رحم الله والديك. ربي يحفظك ويحفظ عائلتك يا طيب. ويا رب ان شاء الله كل دعوه دعيتي ان شاء الله امين. امين يا رب ويحفظك يا طيب. امين. الله آمين. يخليك اخوي. اريد تهنئة قناة الدولة. تحية خاصة إلى قناة الدولة. إيه؟ اللهم ربي يحفظكم. آمين. شباب ومصورين ومخرج برنامج سعد الأوس العلم على راسي. إيه؟ ويحفظكم إن شاء الله، وكل سنة نلقاكم هنا بنفس المكان إن شاء الله ربي. إن شاء الله. العائلة العراقية. وأحسن قناة هي قناة الدولة. عالراس. يسلم راسك أخوي. هلا اسمك؟ مختار. منو؟ مختار. منو؟ مختار أيوب. مختار، ألف تحية لمختار، كل عام وأنت بخير. احكي ذبحتني. احكي اي شيء. ما شاء الله الحجية، ما شاء الله لسانه يخبل. ايش بيك انت ساكت اربع الصامت؟ كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. ذبحتني. اوقف هنا. تعال عيني. انت شو اسمك؟ ايهم. ايهم. انت شو تصير لام سيف؟ خالتك. خالتك. تحب خالتك؟ احبها. الله عليك. اموت عليها. تموت عليها؟ اي. من تحب اكثر؟ تحب ابو تماره لو ام سيف؟ ام سيف. وابو تماره؟ ابو تماره ما احبه. ولك لا تكتب سيف ولك. بس هي اكثر. هي اكثر من ابو تماره. اي شو. راح يبسطك. لا. راح يبسطك شو لا؟ لا ما يكسن. خالو احبك خالو. خالو انا اسف خالو. راح يرجع. شلون ما تحبني؟ اذا اعزائي المشاهدين اشكر اني ام سيوف الغالية العزيزة. يحفظكم خيمة على رؤوسنا ان شاء الله تبقون يا ربي. الله يخليك ويستر امه محمد. امين رب العالمين. امين يا رب العالمين. انا اعزائي المشاهدين اشكر اني اهل ديالى الخالص. الله. الف تحية تمايم على الراس. يسلم راسك الله يحفظك ويحفظ كل عشائر العراق. خير وبركة يا رب العالمين. امين. أحبة المشاهدين بعدنا متواصلين وياكم وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. يضحك. يحفظكم الله. يحفظك ربي يا طيب. شو اسمك؟ سعد. ابو سعود الغالي. ايوه. وعنده مناشده يريد يتزوج. ها صحيح. انا عمري 35 سنة. انت اول شيء وين بيتكم؟ كركوك. كركوك. نعم. احنا هسه خليك مناشده. نعم. احنا قناة الدولة. نعم. وعمار زهير وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر. احنا هسه داخلين على سنة 2026. حلو؟ نعم. شنو التهنئة اللي تحب ب 25 ما تحققت ب 26 تتحقق؟ اول امنية. احنا الشيء الفات يعني فات، احنا ما ندور وراه. ما نعاقب الفات، احنا سمر الفات. الشيء الجديد ان شاء الله سنة جديدة. اي. على الشعب العراقي. اي. وعلى كافة الشعب العراقي. نعم. والله يشافي الشعب العراقي من المرض ومن كل شيء. امين رب العالمين. ومن الشر ويحفظ الشعب العراقي كافة. حلو. ابو سعود. صغير والكبير. ابو سعود. نعم. تهنئة خاصة. والله تهنئة خاصة. عنده مناشده. يلا احكي. اسوي له مشاكل اذا قلت له يتزوج مرة. لا هو صحيح. انا اعزائي المشاهدين 35 سنة. عمرك 35 سنة. ايه. احكي. يعني اريد اتزوج بس امشي وين ما امشي يعني شوي السياق غالي. ها. إيه. اعزائي المشاهدين ابو سعود عنده مناشده حلوة. يا بطل مجال. نعم. ابو سعود عنده مناشده حلوة من قناة الدولة. نعم. يقول اناشد اريد اتزوج ومن امشي ما حد ينطيني، ليش ما حد ينطيك؟ والله شوي يعني السياق غالي. شنو يعني السياق؟ السياق المهر. سياق يقصد المهر. ها سياق. انت وين بيتكم؟ كركوك. الف تحية لكركوك. على الراس. انا والله كل عام وانتم بخير اهل كركوك. وانت بالف. السياق. يعني قصدك المهر. المهر. انت ما متزوج مو؟ لا ما متزوج. يعني هاي اول مرة تتزوج. اول مرة. اي. وذهب عمره 35. اي 35. حجب ابو سعود حجب 35 ما متزوج. والله شوية يعني الحالة. إيه. شنو؟ يريد الراتب هو ما عنده. ها راتب. اي على مود ما عنده راتب هو كاسر. ايش يصير له؟ واني جيرانه وصديقي. والله والنعم. انت عيونك حلوة، عيونك خضر. عيونك الاحلى حبيبي. ليش جاي للمول؟ نعم. ليش جاي للمول؟ حالي حال الناس. والله والنعم. حرام علي حلال على البقية؟ اذا حرام قل لي. لا حلال على الكل. ايوب انا ايوب. بس مو انت لين حلو ما شاء الله عيونك خضر. ايوب اخوي العزيز. حياتي. الزم ايوب. احنا شفنا اخونا سعد الى هيجي. وين هيك مسوي؟ هيك. يناشد يتزوج، انت هم تتزوج تناشد؟ انا بالنسبة لي هسه ما ناوي اتزوج. ما ناوي؟ جد عمرك؟ انا عمري 35. شنو السالفة؟ اصدقاء. شو اهل كركوك؟ غير جيل واحد. اهل كركوك غير جيل واحد. 35 كلهم ما متزوجين، ايش حجب؟ غير جيل واحد. لا انا منفصل. ها منفصل. بس اريد اخذ لي فد اربعة. ايه شوي فكر يرتاح. يرتاح. ايه تاخذ؟ اي وان شاء، بس ذوقي صعب. ها ذوقه صعب عيني. اي مو كل وحده اقبل بيها. والله الله. اعزائي المشاهدين، اخوي ايوب ذوقه صعب. اكيد مو اي وحده يقبل بيها. اي مواصفات مثلا. مواصفات مثلا. لا ما اريد احكي. شعرها. ما علي بالشعر. بالبداية اهم شيء الاخلاق. عفي عليك. وتكون نعم يعني تكون مثل ما يقول، شلون يقول، يعني انا وياها تكون متفاهمين. صح. مشاكل ما. ليش انت الانفصال كان بدون تفاهم مو؟ لا غير اسباب. غير اسباب. اي لا هسه تريد مواصفات، ابداع امك شنو المواصفات؟ انا وياك هسه ما بيها شيء. انت اليوم انا قلت لك شاب حلو. هو الشرطة يريد ها سمينه. لا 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 والله هو كيف يحكي؟ لا اريد بنت حلال واخلاق. ان شاء الله ان شاء الله وان شاء الله. زين ما يخالف. لو قلنا الشكل يشبه قد وحده، انت مثلا ممثلة شكل يشبه او مطربه منو؟ مثلا ما تحضر ببالي لا ممثلة ولا. والله؟ نعم. بس انت مبين ذوقك صعب او ايوب. اكيد ضرب. مو؟ بما انه انت ما شاء الله مكرش. من الباتشه. الله الباتشه. الف تحية للباتشه. مليون تحية. واللي يحب الباتشه يعني كراعين، المخ، اللسان. زين عيني؟ نعم نعم. رحم الله والديك. تعال عيني تعال. جن عمرك انت؟ 35 35. لا 31 سنة. هم متزوج؟ ما متزوج. شنو؟ ما متزوجين. هذول الثلاثة. بس دقيقة، على فكرة قناتكم تخوف الدولة. لا بالعكس، قناة العائلة العراقية. دولة خاف اسمها دولة تخوف. الدولة لا الاسم الدولة، بس المحتوى مالتها محتوى بسيط يحب العائلة العراقية. شكرا لحضورك الرقي. انت يا طيب، انسان طيب حبيبي انت. حبيبي محمد علي ابو حسين الغالي. وين بكركوك؟ كركوك بطريق بغداد. الف تحية لكركوك المصلى. بارك الله بابا قرقر. بارك الله فيك. عرفه كل انا جاي كركوك هواي، شارع الجمهورية. اي والله يا ريت لو تجي تضيفنا. يا ريت لو تجي تضيفنا اخوي العزيز. هاي البوسه، هاي البوسه لاهل كركوك. عيش على الراس. بارك الله فيك. ايش حسب ما متزوج دكتور؟ عاد انت ما شاء الله شاب وسيم. والله استاذ، احنا بالنسبة لنا الزواج الان بهذا الوقت شوية صار صعب. صعب ليش؟ شنو الصعب فيه؟ خلي العالم تعرف. لا احكي يعني لك الواقع. صح. وسيم ما شاء الله، يعني ما ناقصه شيء. احنا بصورة عامة ال social media استعملناها بصورة خاطئه. زين. ماكو بصورة صحيحه، يعني هسه شلون ماكو بالمثل يقول الواحد يأم الكل. انا يعني اثناء حياتي، يعني الحياة العملية، صادفني فد موقف، حكيت ويا بنيه قالت لي انا عندي شروط. قلت لها احكي شنو شروطك؟ قالت لي احدى الشروط انه تملك سيارة اخر موديل حديثه. ايه، وتبني بيت قريب على بيت اهلي وامك ما تطب بالبيت. هذه احد شروطها. ايه. هاي ابد قول ما اريد. ايه والنهاية امي صغيلي نهاية كل شهر سفر اربيل السليمانية، ونهاية كل سنة خارج العراق. من نهاية؟ ايه. ليلى علوي. صغيلي خليني اصغيلك اكمل لك. يلا. الراتب مالتها نصها الاخوة والنص الثاني انت ما تدخل به، يبقى بجيبي وانت اللي تتحكم به. هاي هي. انت شنو رايك بهذا؟ صغيلي. اي صغيلي. اقولها. اي هذا طلبك، بس طلب واحد. امه امه تسوى الدنيا كلها. امه كل واحدة تقول لزوجها امك ما تدخل بيتي، هاي مو بتاصول. اهم شيء الام، اهم شيء الاب، اذا كان للزوجة او للزوج. صح ولا اخويا؟ صح كلام. ربي يحفظك ويحفظك ويحفظ اخويا الغالي ويحفظ اهلنا بكركوك. كل عام وانتم القناة مالتكم حبيبي. بس انا عندي تهنئة خاصة. ما اقدر احكي عنها، هي بقلبي. بقلبه. كل عام وهي بالف خير، وان شاء الله بالاجل القريب نلتقي. ما عنده حبيبه. قالوا بقلبي. بقلبي. ما نقدر نفصل عنها. هي انسانه عزيزه وكلش قريبه، وان شاء الله كل عام وانت بالف خير واشوفك باقرب وقت ان شاء الله. ان شاء الله. اذا اعزائي المشاهدين اشكرهم واهل كركوك، واخر فاصل راح ناخذ اتصال ان شاء الله ونختم برنامج. اذا اعزائي المشاهدين اشكرهم وربي يحفظهم، وفاصل ونواصل. طبعا احبتي المشاهدين، يا رب ان شاء الله الحلقة تنال اعجابكم. وقبل لا اختم اريد ناخذ اتصال من الوالد يريد يقدم تهنئة لقناه الدولة. هو المفروض اليوم كان ويانا، بس ان شاء الله بالحلقة الجاية ان شاء الله راح يكون ضيف ويانا برنامج لا على البال ولا على الخاطر. وهسه راح ناخذ اتصال من عنده حتى يقدم تهنئة للشعب العراقي من زاخو للبصره والقناة الدولة. الوالد الفنان زهير محمد رشيد. الو. الو. ها بابا. هلا بابا. هسه احنا على الجو وبرنامج لا على البال ولا على الخاطر من قناة الدوله. قبل لا اختم الحلقة اريد تهنئة من عندك للشعب العراقي، تهنئة عامة وخاصة. تدلل بابا. اي. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع لي صوتك بابا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبعد أحر التهاني والتبريكات بمناسبة حلول سنة جديدة، سنة 2026، وأهنئ العراق العظيم وشعب الحبيب في هذه المناسبة، متمنيا الازدهار والرفاهية لهذا الشعب، وأهنئ زملائي الفنانين، وأهنئ ولدي عمار بالحلقة الأولى من برنامج لا على البال ولا على الخاطر، اللي هي بمناسبة العام الجديد. وكل عام وأنتم أحبابنا جميعا، وأخوتك بابا وزملائك بالقناة، والأخ سعد الآوسي صديقي الحبيب المشرف العام والمدير العام في قناة الدولة، متمنيا في عام 2026 أن تقدم أجمل الأعمال. ان شاء الله. لك بابا. شكرا لك بابا، شكرا للقناة، وربي يسعدك. ربي يحفظك بابا، يا ربي يحفظك جمهورك وعائلتك يا ربي، ويحفظك لنا ان شاء الله، تبقى كنز ان شاء الله، تبقى فخر لنا ان شاء الله. تسلم بابا، تسلم حبيبي، دير بالك على شغلك وربي يوفقك. واكيد اشكر المصورين الابطال اللي اليوم تعبوا وياي هم، اكيد علاو باز. من وياك؟ تعبوا والله، تعبوا حيل، تعبوا اليوم. من وياك من المصورين؟ علاو وعلي وباز. علاوي وعلي ومنو؟ وباز باز. اي. اي. كل عام وهم بخير، وان شاء الله اشوفهم مدراء تصوير واشتغل وياهم بالبرامج والمسلسلات. ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا شكرا شكرا، وربي يوفقكم جميعا. امين يا رب العالمين. يلا بابا، مع السلامة. مع السلامة. إذا أعزائي المشاهدين، إلى هنا وتنتهي الحلقة الأولى. اليوم حلقتنا اليوم أعزائي المشاهدين كانت حلقة خاصة بمناسبة قدوم 2026. يا ربي إن شاء الله الحلقة تنال إعجابكم، ويا ربي إن شاء الله كنا خفيفين الظل عليكم. وأحب أشكر المصورين الأبطال اللي خلف الكاميرات علي وباز، وأحب أشكر كل قناة الدولة، قناة العائلة العراقية، أصدقائي وحبايبي وربي يحفظهم. وأحب أقدم شكر لكل الناس اليوم شاركوا ويانا، وأنا آسف إذا زعلت أحد. ويا ربي إن شاء الله سنة 2026 تكون سنة خير ومحبة وسعادة على شعبنا العراقي اللي أنا كلش أحبه. ويا ربي يحفظ العراق شعبا وأرضا من زاخو للبصرة، وكل عام وأنتم بألف خير. ويا ربي هاي السنة تكون سنة خير ومحبة وتسامح وطيبة. وإلى هنا أعزائي المشاهدين أقول لكم ملتقانا إن شاء الله بالحلقة الجاية من برنامج لا على البال ولا على الخاطر. كان معكم في الإعداد والتقديم عمار زهير رشيد، وأكيد مدير برامج الأستاذ شوكت، وكل العاملين بقناة الدولة هم عراس. ونقول لكم مع السلامة. ياما وياما عشنا سنين سنين بحبك مرتاحين، تعال تخلي الجفن لحبك يبقى مسهر.